السلام عليكم. ونفس ما وعدتكم بالفيديو الأخير إنه راح يكون الفيديو اللي بعده طبق حلو، ونفس ما أنتم شايفين هذا هو الطبق اللذيذ. وبصراحة هذه الوصفة شفتها بالانستغرام وجربتها وعجبتني، وقلت لازم أنقلها لكم عشان تجربونها وتستمتعون بطعمها. وطبعا المكونات بسيطة جدا وغير مكلفة وسهلة، وأي شخص يقدر يسويها، والتطبيق ما ياخذ معاكم أكثر من 10 دقائق، لكن النتيجة لذيذة جدا. المهم الحين الوالدة الله يعطيها الصحة والعافية بتسويها لكم، وأنا ما راح أطول عليكم، ويلا نروح للمكونات.